وقفي! انت ليش عم تعملي هالشي؟ ها؟ بدك يعني انجلط؟ ليش لبستي ثيابها؟ اتركها نيل. ليش هيك؟ كيف بتسترجي؟ نيل خلص. ليش لبستي راكي؟ ليش؟ يلا نيل خلص وقف، ما بصير هيك نيل وقف. عم لك اتركها لروشنك. شو عم تستني؟ روحي ما بصير يلا. طول بالك. اطلعي لفوق، اطلعي لفوق، يلا اطلعي لفوق، اشلحيهم عم قلك، اطلعي ابعد عنا. اطلعي لفوق، اشلحيهم هلا خلص. اهدى شوي. انت عم تعملي هيك شو صار لك؟ عود بقى خلص، احسن لك وقف. خلص بكفي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.